اكيد يظهر لي مباراة النادي الرياضي الصفاقسي contre النادي الافريقي باش تكون مهمة لنا نحن. كما تعرف يظهر لي عندنا période كبيرة اللي ما خسرناش في بلادنا، لازم نكملوا في السكة هذه. en plus هذه لازمنا نربحوا بحكم ماك تعرف يظهر لي حسابيا مازال ما تلعب شيء، معناتها تنجم تربح زوز ماتشات تلقى روحك الفوق. لازم الناس الكل تكون قراب لبعضها، الحقيقة الناس الكل تتعب، تعرف الماتشات هذوما ما يجيوش بالسهل. وبقدره ربي معناها بالجرينتا نتاع الولاد الموجودة وال ambiance الباهي اللي معنا ان شاء الله تكون مباراة لصالحنا ان شاء الله. برهنا نحن اللي نادي الرياضي صفاقس في طيب المهيري ما نساوموا مع حتى جمعيه، يلزمنا نكملوا على المنوال هذايا. وكما تعرف الماتشات هذوما يخليوك تبني، معناها نقولوا نحن résultat positif في الماتشات هذوما يخليوك تبني الماتشات الاخرين وانت مرتاح ان شاء الله. معناها يذول يلزمنا زاد نتعلموا كي ما نخسروش في طيب الميري، حتى البرا نتعلموا وما نخسروش زاد.